بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم يوميات أمل. السعيد من نصلي على النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة كده مع بعض نطلع كده ونروح نأكل الفراخ. تعال نشوفوا كده نأكل فراخ. قبل طبعا ما نأكل فراخ معانا بقى طبعا شجرة الليمون. كمان شايفين الليمونة وقعت منها صفرة، كده. دي يا جماعة بقى شجرة الليمونة هي وقعت وانا بلمسها بس عشان بقى طيبة صفرة كده وكمان صفرة كمان. يلا بقى بينا نأكل. دي شجرة اسمها شجرة النب. نأكل الفراخ كده بقى مع بعض على الصبح. أكلنا الفراخ بقى خلاص بقى ايه طالعين. في بط كده. أكلنا بقى الفراخ خلاص بقى نمشي بقى ونسيبهم ياكلوا براحتهم.